السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد formation Power BI. في هذا الفيديو غادي نشوفوا كيفاش نقدروا نديروا index colonne ولا condition colonne، يعني نقدروا نزيدوا واحد العمود ديال الفهرس les colonnes ديالنا ولا نزيدوا واحد conditionnel colonne. اذا اول حاجة غادي obtenir les données، نكليكي عليها وغادي نمشي نختار CSV وغادي نختار ال fichier ديال sales 2017. من موراها غادي نكليكي على transformer les données باش نمشي ل Power BI على قبل هذيك la modification، وحنايا نقدروا تما نزيدو هذيك index colonne. اذا هو هذا. غادي نبدل ليه السمية، مثلا كيما هادي كاملة غنحيدها، غنخلي غير sales 2017. من موراها اول حاجة غادي ندير باش نقدر نزيد هذيك l'index colonne هي انني غنمشي عفوا عند ajouter une colonne، ومن موراها غنمشي عند colonne index، غنكليكي عليه، غطلع ليا à partir de zéro، à partir de un. هذا واش تبدا من واحد، من zéro تبدا من واحد. انا غادي نكليكي على à partir de un باش نبدا من واحد، وكما كتشوفوا فراه جا عندي في الاخر ديال les colonnes هو هذا سماه index، غنخليه حتى سميتو index بلا ما نبدلها، وبدا ليا من واحد وبقى غادي هابط. دابا هو جا في الاخر، انا بغيت نرجعو هو الاول، اذا غندير clic droit هنايا وغنمشي عند déplacer، ومن موراها طلع ليا gauche، droite، au début. انا باغي نديرو في الاول، يعني غندير نكليكي على au début وغادي يولي ليا في الاول. اذا غادي نسوبريمي هاد les tables اللي درنا، ودابا غادي نشوف كيفاش ندير واحد ال colonne conditionnelle، يعني واحد العمود اللي شرطي بواحد الشروط معينة. غادي نشوفو كيفاش غادي نديرو ليه. اول حاجة غنمشي هنايا وغنكليكي، ودابا غادي نشوفو كيفاش نديرو واحد ال colonne conditionnelle، يعني واحد العمود شرطي فيه واحد الشروط معينة. اول حاجة غنديرو هي اننا غنمشيو لهاد ajouter une tâche وغنمشيو عند هنايا عند colonne conditionnelle وغنكليكيو عليها. من موراها غطلع ليا هاد النافذة بحال هكا. اول حاجة غيقول لي nouveau nom de colonne، غنخليه مثلا ندير personnalisé، غنخليها هي بلا تقدر دير السمية اللي بغيتي نتايا. هنا كيقول لك si، يعني si ال colonne، انا غندير مثلا ال order quantity، si ال order quantity، انا هنا هذيك ال opérateur اختار شنو بغيتي، واش différent، supérieur، inférieur. انا غندير supérieur، la valeur اللي غندير مثلا جوج، و sortie في الاخر résultat شنو غتافيشي. انا غندير مثلا single، وغندير واحد ال conditionnelle اخرى، ندير على close، ومن بعد غنختار نفس ال colonne اللي هو order quantity، من موراها غنختار est inférieur à، وهاد المرة ثاني غندير نفس la valeur جوج، وهنايا مثلا غادي نكتب multiple مثلا. من موراها عندي هنايا واحد الكشوف في الاخر سميتو autre، يعني si الا متحققش هذا وهذا غادي ندير مثلا حتى انا غنكتب فيه، وانا غنشرح لكم هاد les étapes بالضبط. اول حاجة في هاد ال colonne si هذيك ال order quantity كانت supérieure à 2 غتافيشي لي في résultat single، sinon الا كانت inférieure à 2 غتافيشي ليا multiple، الا كانت ماشي inférieure وماشي supérieure اشنو غتكون؟ غتكون égale à 2. اشنو غيوقع الا كانت égale à 2؟ غتافيشي ليا autre. من موراها غنكليكي OK، هو هذا personnalisé فيه autre، multiple، multiple، autre، كنضرب les single ما كايناش هنايا. صافي كيما شفتو بغيت مثلا نديبلاسي نرجعو هو الاول، غنكليكي هنايا وغنمشي عند déplacer وغنكليكي au début وغيولي عندي هو الاول بهاد الطريقة. اذا في الفيديو شفنا كيفاش نكريو واحد l'index colonne وشفنا كيفاش نكريو واحد ال conditionnel colonne. اذا غنسوبريمي هاد les tables وغادي نمشي لعند onglet accueil وغنكليكي على fermer appliquer باش نرجع لل Power BI. و voilà هو هذا ال fichier اللي طلع ليا، سوبريميت كل هذيك les modifications اللي درت. نتمنى يكون عجبكم الفيديو، وما تنساوش تشتركوا في القناة وتبارطاجيو الفيديو مع صحابكم باش كلشي يستافد.